بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له ما شاء الله ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.